ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم جبت ملكة، غنصايب معكم بطبوط تيجي زوين واقتصادي، وتعاود وديروا به كاسكروط تاكلوا به شي مريقه، وكيجي ساهل. وهانتوما شوفوا كي تيجي زوين خفيف. تبعوا معايا الطريقة راه يصدق لكم مزيان. عندي هنا تقريبا كيلو ديال طحينه الفورص مزيان. عندي هنايا الفينو تقريبا نص كيلو، درت تقريبا جوج زلايف ديال الفينو. وغندير دابا شوية الخميره، تقريبا معلقه كبيرة ديال الخميره. وغنزيد دابا عاوتاني الملحة، قياس ديال الملحة نتوما على حسب القياس ديال الطحين اللي عندكم. نتوما بغيتو كثير راه كتزيدوه، بغيتوه قليل راه كتنقصوه، اللي عندكم عديروه. وتبعوا معايا الطريقة. وديروا اول مرة كيدخلوا عندي الفيديو مرحبا بهم عندي، وبارطاجيو هذا الفيديو وصل الاصدقاء كاملين. دابا من عندي شوية المدافي، غادي نخلط دابا العجينة مزيان، نخلطها كاملة. وانتم على حساب اللي راه كنعجنوا بعض المرات، لا ما كانش العجانه راه كنعجنوا في القصريه ولا في بانيو ولا اي حاجة، واللي عنده العجانه راه كيديرها في العجانه. كنخلط انايا عاد الطريقة هذه اللي كنخلط العجينات كنديرها انايا في العجانه، كتعجن بحال هكا هاد الطريقة هذه، وكتجي ناجحة، كيجيك الخبز زوين وكيجيك مزيان. انا من بعد دابا ما كملت ليا العجينة نديرها شي شوية بيديه، حيت باش تكون شوية الطريقة كيفاش تكون شوية خفيفة ما تكونش ثقيلة. وغنغطيها ونخليها حتى تخمر. دابا هو من دابا من خمر، دابا خليته تخمر، غادي نقرصو. دابا غادي هنا نقرصو، غادي نلولبو هنايا في عندي هنا. نتوما على حسب فوق البوطاجي ديروا شي زويف ولا هذا اللي كاين عندكم، وانتم شوفوا نتوما على حسب بغيتو. دابا غتقرصو غتلولبوهم القياس باش يجيو مقادين. تبعوا معايا الطريقة، هانتوما شوفوا. هانتي دابا غادي ندير اللولبها ونحطها شوية حتى ترخى في الاولى، ونمشي عاوتاني هكاك للثانيه. من بعد دابا غنديروه نقرصو مزيان، وغادي نخليه حتى يخمر عاوتاني، نغطيه ونخليه يخمر بحال ندير بحال الشكل ديال الطريقة ديال الخبز. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا j'aime. ها نتوما دابا من بعد ما انا لبسو كامل، دابا غادي نقرصو. هو تيكون شوية رقيق، كترقوه شي شوية باش تخليوه غليظ باش كيجي مزيان، حيت ملي كديريه في المقله كيتنفخ. ها نتوما شوفوا الطريقة ديالي مع التقراص. ها نتوما انا دابا كنقرصو. دابا غنديرو تما، غادي ندير الثانية. دابا راه حطيت الاولى، نحط دابا الثانية. نتوما تبعوا معايا، راه غادي كلشي غادي نوريه لكم باش يجيكم بطبوط ناجح. وجربوه راه كيجي زوين، ديروا به كاسكروط، تاكلوه مع مريقه، مع اي حاجة كيجي مزيان. الواحد شوية كيبدل وصافي. ها دابا بعد ما انا ما قرصتهم كاملين، دابا هنايا في هاد المنديل غنخليه دابا نغطيه ونخليه حتى يخمر، نحس به راه خمر. وعاد ندير المقله سخون، وعاد نبدا نطيب. دابا هو من بعد دابا ما من يخمر دابا في المنديل. هانتوما شوفوا الطريقة كيفاش ديال الخميره ديالو. دابا انا درتو في المقله، خليتها سخنات مزيان، تسخن مزيان، عاد ديري العجينة. هانتوما شوفوا تخرجي هذاك البويقات، عاد تقلبوها باش كيطلع وكيجي من الداخل كيجي مهوي. هانتوما شوفوا بقاو تدوروها من بعد. هانتوما دوروها، هاي تبقى تحمر. انا راه ما كندير فيه لا السكر لا والو، كندير عا الملحة والخميره صافي. هانتوما من بعد دابا من كملت هذاك الخبزات كاملين، ها دابا غنوريكم النهاية. شوفوا هو كي تيجي خفيف تيجي. هانتوما شوفوا دابا من بعد ما حنا نقطعوه، هانتوما تشوفوا الداخل ديالو كيجي. هانت كيجي خفيف وزوين، زعما ما ايوا اكله شهية وبالصحه والراحة وبسلامه.